ثوبان سأله النبي عليه الصلاة والتسليم عن سبب نحالة البدن وهذا الضعف الظاهر عليه، فقال ثوبان: يا رسول الله، تذكرت الآخرة. قلت في نفسي: يا ثوبان، إن دخلت الجنة فسوف تكون في منزلة أقل من منزلة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنا لا أصبر على فراقك في الدنيا يا رسول الله، فكيف أصبر على فراقك في الجنة؟ تخيل شوف الفكر، شوف الحب الصادق من جانب هذا الرقيب للنبي عليه الصلاة والتسليم. يعني ثوبان يمرض وينحل بدنه ويصفر لونه لأنه تفكر في الآخرة، فقال في نفسه: يعني إن جئت يوم القيامة وإن دخلت الجنة، طبعا مقام النبي محمد يعني رفيع جدا، وخاتم رسل الله، وهو أكرم الخلق على الله عز وجل، هو سيد ولد آدم، فسوف تكون منزلة النبي عالية. إنها الوسيلة التي طلب منا النبي عليه الصلاة والتسليم أي من أمته الدعاء له بها عقب كل نداء، ثم سألوا الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا، وهذا من تواضع نبينا صلى الله عليه وآله وسلم. فثوبان تفكر في هذا، سيكون رسول الله صلى الله عليه وآله في أعلى المنازل، وإن دخلت أنا الجنة سأكون في منزلة أقل بكثير من منزلة رسول الله. يقول: وأنا لا أصبر على فراقك في الدنيا. يخاطب النبي، ثوبان لا يصبر أن يفارق النبي في الدنيا، فقال: فكيف أصبر على فراقك في الجنة؟ يعني الدنيا عمرها قصير، ورغم هذا لا أصبر على فراق النبي. يعني الصحابة جماعة كانوا لابد أن يروا نبيهم في كل يوم مرات ومرات، ولا يصبرون على فراق النبي لحظات صلى الله عليه وآله وسلم، لدرجة يوم أن مات النبي تغير الحال وتبدل. بعض الصحابة اخرس لسانه، وبعضهم شلت أركانه، وبعضهم جن جنونه كعمر رضي الله عن عمر، وأخرج سيفه وقال: من قال إن محمدا قد مات لأقطعن عنقه. ما مات رسول الله، إنما ذهب إلى ربه كما ذهب موسى وسوف يعود، إلى أن جاء الصديق من قضاء حاجة الله فثبت الله به الأمة. فلما رأى الناس في هذا الحال الصعب إذا به ينطلق إلى حجرة رسول الله، فوجد النبي مسجل في جانب الحجرة، فكشف الصديق عن وجه رسول الله وقبل النبي وبكى، ثم قال: ما أطيبك حيا وما أطيبك ميتا يا رسول الله. ثم خرج إلى الناس وصعد المنبر وقال: أيها الناس، من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم قرأ قول الله عز وجل: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. فما كان من عمر إلا أن قال: ماذا تقول يا أبا بكر؟ هذه الآية في كتاب الله تعالى. فالمصيبة أنستهم الآيات. شوف واقع المصيبة، مصيبة موت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على الصحابة، لدرجة أن أنس يقول: يومان رأيتهما في المدينة، يوم أن دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة مهاجرا أضاء في المدينة كل شيء، ويوم أن مات النبي أظلم في المدينة كل شيء. تخيل، يوم أن دخل النبي المدينة أضاء منها كل شيء، يوم موت النبي أظلم في المدينة كل شيء، لدرجة أن الصحابة أنكروا قلوبهم لوقع المصيبة، فهم كانوا لا يصبرون على فراق النبي عليه الصلاة والتسليم. كيف لا والجمادات نفسها أنت لفراق النبي عليه الصلاة والتسليم. فكلكم يحفظ قصة حنين الجذع لفراق النبي محمد عليه الصلاة والسلام. جذع
نبات يئن. جذع كان في مسجد رسول الله، وكان النبي عليه الصلاة وأزكى التسليم يستند عليه عندما يعظ المؤمنين. فلما رقت قلوب الصحابة لرسول الله وأعدوا له منبرا، وترك النبي الجذع وصعد المنبر، أثناء الوعظ يسمع النبي أنينا بالجذع، الجذع يئن ويبكي. فماذا فعل رسول الله؟ نزل النبي عن منبره ووضع يده على الجذع، فسكن الجذع بأمر الله رب العالمين. فقال رسول الله: لو لم أفعل هكذا لظل يئن إلى يوم القيامة. تخيل، الجذع يئن ويحن ويبكي لفراق النبي. أما آن لقلوب المسلمين أن تئن لسنة النبي محمد، وأن تسير وفق هدي النبي محمد. إذا كان النبات أن والصحابة كانوا لا يصبرون على فراق النبي، آن لهذه الأمة أن تعود إلى هدي نبيها، وأن تئن القلوب لفراق السنة. كثيرون ابتعدوا عن هدي النبي، وكثيرون خالفوا سنة النبي. فحق على كل مسلم أن يئن قلبه من أجل عودة صادقة إلى هدي رسول الله عليه الصلاة وأزكى التسليم. فثوبان تذكر هذا جيدا: أنا لا أصبر على فراقك يا رسول الله في الدنيا، فكيف أصبر على فراقك في الجنة؟ فبشره النبي عليه الصلاة وأزكى التسليم بشارة عظيمة. قال: أبشر يا ثوبان، يحشر المرء مع من أحب. يحشر المرء مع من أحب. ما دمت تحب رسول الله فسوف تحشر مع النبي محمد عليه الصلاة وأزكى التسليم، بشرط اتباع سنته والسير على طريقته. ثم أنزل الله تعالى قوله تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. تبين أن الطريق الموصلة إلى الله عز وجل هي طريق الأنبياء وطريق الرسل، وهي طريق واضحة ظاهرة لا خلل فيها ولا اختلاف. إذن السنة تجمع والبدعة تفرق. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى: فإن قيل لو أريد هذا المعنى لكان الأليق به أداة إلى التي هي للانتهاء، لا أداة على، اللي هي في قول الله تعالى في سورة النحل: وعلى الله قصد السبيل. يعني البعض يقول لك طب بدال على كان حط إيه؟ إلى، لأن إلى بتفيد الانتهاء. يقول لك يعني كان يقول وإلى الله قصد السبيل، فلماذا قال وعلى الله قصد السبيل؟ يقول: فإن قيل لو أريد هذا المعنى لكان الأليق به أداة إلى التي هي للانتهاء، لا أداة على التي هي للوجوب. ألا ترى أنه لما أراد الوصول قال: إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. فعند الوصول والانتهاء ذكر إلى، قال: إن إلينا إيابهم، فذكر إلى لأنها تفيد إيه؟ الوصول والانتهاء. وقال: إلينا مرجعهم، إلينا مرجعهم، سورة يونس آية 70. وقال: ثم إلى ربهم مرجعهم، سورة الأنعام الآية 108. وقال: لما أراد الوجوب: ثم إن علينا حسابهم. في الوجوب جاء بعلى، فكان من الأنسب أن تكون إلى بدلا من على. هذا قول بعض، يعني شبهة قد يسردها البعض ويستدل لك بالآيات. فقالوا: وقال أيضا: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. إلى، فذكر إلى تفيد الوصول في سورة الأنعام 38. ونظائر ذلك كثير في القرآن الكريم. قيل يعني الرد عليهم: في أداة على سر لطيف
في أداة على سر لطيف، وهو الإشعار بكون السالك على هذا الصراط على هدى. السر إشعار بكون السالك على هذا الصراط على هدى، وهو حق كما قال في حق المؤمنين: أولئك على هدى من ربهم. أولئك على، ما قالش إلى العلى، إنما تقول أنهم على حق، فمن سار على الصراط المستقيم فهو على الحق. فالأنسب أن تكون الأداة على لا إلى، لأنها تفيد الإشعار بأن كون السالك على هذا الطريق، طريق الأنبياء والمرسلين، أنه على الحق، أنه على الحق. وقال الله تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم: فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك على الحق المبين، سورة النمل 79. والله عز وجل هو الحق، وصراطه حق، ودينه حق، فمن استقام على صراطه فهو على الحق والهدى. إذا من استقام على الصراط فهو على الحق وعلى الهدى. من العجيب يا جماعة أنك إن نظرت في الكون من حولك رأيت عجبا. لما تنظر في الكون متأملا متفكرا تجد أمرا عجيبا، تجد أن كل شيء في كون الله خلق لغيره، يعني كل شيء خلق لشيء آخر. انظر كده في الكون من حولك تجد هذه الحقيقة، أن كل شيء خلق لشيء. الماء خلق للأرض، والأرض خلقت للنبات، والنبات خلق للحيوان، والحيوان خلق للإنسان. طيب الإنسان خلق لمن؟ لله. كل شيء خلق لشيء، فأنت خلقت لله، للسير على صراط الله تعالى، أي على الحق والهدى. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فإن علمت وظيفتك وقمت بها حق قيام فأنت على الحق. وذلك كان الأنسب، وعلى الله قصد السبيل، لأن من صار على هذه الطريق فهو على الحق وعلى الهدى. واضح؟ واضح؟ فأنت خلقت لمهمة عظيمة ووظيفة جليلة، هي العبودية الحق لله رب العالمين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.